هذا سؤال موجه للجزائريين والمغاربة الأحرار، بغيت جواب يكون صريح ومقنع وبلا فتنة، الله يجازيكم بخير. علاش المغاربة ما شاء الله والجهة المغربية دائما ناشطين وفرحانين، وال circulation ديال الوطا كما راكم تشوفوا والدعوة زاهيه الله يبارك، عكس الجهة ديال الجزائر خاوية ما كاين حتى شي واحد. الخوت كاينين شي ناس قلال، واحد 4 ولا 5 ديال الناس هما اللي كاينين وشادين في ال grillage والعسكر، والدعوة ما كتعجبش الخوت كما راكم تشوفوا، عكس الجهة المغربية ما شاء الله. هانتوما المغاربة كلشي ناشط، وصحاب الرقاده كلشي كيشطح، كلشي ناشط، كلشي فرحان. بغيت جواب يكون صريح ومقنع وبلا فتنة، الله يجازيكم بخير. والصورة امامكم باش ما تقولش راني نكذب عليكم ولا. ها انتم شوفوا الجهة المغربية مع الجهة الجزائرية، الصراحة فرق كبير وشاسع ولا مجال للمقارنه كما راكم تشوفوا. هما المغاربة تبارك الله، ومن حقهم ومن حقنا كاملين كمغاربه نفرحوا وننشطوا بالانجازات ديال المملكة المغربية الشريفة، وعلى راسهم قضية الصحراء المغربية. ها هي بردت ولات الصحراء مغربية 100% وبالامم المتحدة. ودابا غادي نفتحوا الملف الجديد ديال الصحراء الشرقية ان شاء الله في القريب العاجل، نفتحوا الملف ديال الصحراء الشرقية ونضربوا الحديد محدو سخون، رجعوا بلادنا قاطبة من طنجه الى القويره، ورجعوا الصحراء ديالنا حتى الصحراء الشرقية ان شاء الله في القريب العاجل. وها هما المغاربة كلشي ناشط، كلشي فرحان، بالسيف يفرحوا بالسيف ينشطوا. كاس العالم جبناه، كاس افريقيا هو منظم في المغرب، وكاس العالم غادي يتلعب في المغرب ان شاء الله. كلشي نعم سيدي غادي هو هذاك، اللهم لك الحمد. وهادشي كامل بسبب السياسة الراشدة ديال سيدنا الله ينصرو. ها هي كتعطي الثمار ديالها كما راكم تشوفوها. هما المغاربة كلشي ناشط، كلشي فرحان الله يبارك. والجيران ما عندهمش الوجه باش يجيو لهنا للحدود، ما بقاش عندهم الوجه باش يجيو لهنا، واصلا ما عندهم ما يديروا هنا، عندهم ما يديروا. هذاك راه بلادنا وغادي نرجعوها ان شاء الله في القريب العاجل، وغادي نرجعوا هذا الجدار، غادي نرجعوه ان شاء الله في اتجاه ديال وهران لهيه. ايوا ان شاء الله في القريب العاجل غادي تكون الدعوة زاهيه الله يبارك. كما راكم تشوفوا هي الدعوة ما شاء الله. وشوفوا الراية المغربية ترفرف ما شاء الله ما شاء الله. اخوان هذا هو الفيديو ديال اليوم، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وخليونا واحد like واشتراك في القناة باش يبقى يوصلكم ديما الجديد ديالنا. وراه مازالين فيديوهات كتار وكتار بزاف وبزاف مازالين في الطريق ان شاء الله، غادي نحطهم ان شاء الله في القريب العاجل. وفيديوهات وبثوث مباشرة ان شاء الله غادي نديروهم هذه البلاصة هذه حتى نسترجع الصحراء الشرقية ديالنا ان شاء الله. وهذاك الساعة غادي نفرحوا كاملين كما فرحنا مني رجعنا الصحراء المغربية. وشعارنا الخالد الله الوطن الملك والصحراء مغربية، والله ينصر سيدنا. وتحياتي لجميع المغاربة الاحرار من طنجه للقويره.